Hi حبي، شلونكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تمام. مثل ما بتعرفوا ايناس برا عم تاكل وتشرب وتروح وتجي، وانا هون عم قضيها عم بشتغل على الغنية. والله تعبت كتير انا وجيلوف ابو الغيرة الضرب. والله تعبنا، بس شيء فاخر على الاخر. عم نشتغل عليها يعني مثل ما بيقولوا هيك نقطة نقطة مشان تيجي لعنكم كل شيء على ذوقكم. شوفوا شوفوا الشغل، شوفوا شوفوا شوفوا، يعني كل هذا عم نشتغل على طلع الاصوات والف قصة والف دنيا، يعني شيء اقسم بالله يعني بخلي المخ ينطوش. فانا اليوم ما طلعت لاني بدي ركز على هذا الموضوع، خلاص بدي انهيه، عرفتوا؟ فادعونا ان شاء الله قريبا بتلاقوا الغنية راح تفجر الدنيا. احبكم كتير، ادعونا ان شاء الله تكون غنية على حسب ذوقكم على حسب مرائكم واقوى من اللي قبلها. واخيرا فقت من النوم يا شباب، ورايح احلق، زبط الدقن زبط الشعر. والله قاعدين عم يحكوا علي انه انا ما في قاعدين عم نشتغل بالغنية للساعة 5 الصبح، يعني اكيد ما حفيق. ما بيرحموا ما بيرحموا، هن بس بيشوفوا من برا، من جوا ما بيرحموا، عرفتوا؟ فما بعرف يا اخي، راي.